يما ديري الشروق وديري الكادنا. لا لا ماشي كادنا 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 caméra cachée تاع سليم حليموش. سمعوا يا حبابنا عاود درهنا سليم حليموش، كي كنا كي رانا غلطت حوالنا وما ديالوش. سمعوا يا حبابنا عاود درهنا سليم حليموش، كل عام عقابنا عطاني كادنا البارح ما يحلوش. خليني نروح مانيش مليح، عشيت نجري فيها ونطيح. خليني نروح مانيش مليح، عشيت نجري فيها ونطيح. سمعوا يا حبابنا عاود درهنا سليم حليموش، كي كنا كي رانا خلطت حوالنا ولا فيها لوش. سمعوا يا حبابنا عاود درهنا سليم حليموش، كل عام عقابنا عطاني كادنا بلا ما يحلوش. خليني نروح. ضحية حلقة اليوم هو لاعب ناصر حسين داي خدير سفيان، اللي لما يستقبل المكالمة تاعنا automatiquement راح ينفعل. تحبوا تشوفوا la réaction تاعو مشاهدينا؟ ابقاو معنا بعد ال jingle. خيدر اللي راهو دوكا متواجد مع طارق القليعي في restaurant، دوك يعيط له سمير يقول له بلي قينا تصويرتك بالكادنه ونشوفوا ردة الفعل تاعو. الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا سفيان، سفيان خير. واه شكون معاك؟ Bon انا دلال خويا، خويا انا فاعل خير. كاين هنا ولاد حومتي شافوا واحد الانسان في الجبانه خويا العزيز. جبانه؟ نعم كان داخل جبانه، ولاد حومتي توسوسوا له، حكموه صابوا عنده sachet، داخل sachet فيه تصويرتك خويا العزيز، فيها كادنا، فيها طلاسه، فيها تراب، فيها ماء، خلوطه كبيرة يا خو. تمنيتك؟ انت يا وراك خويا؟ راني مع صاحبي دروك انا. وين exact صاحبي وين؟ راني في les sources، les sources. جوز لي صاحبك يا جوز لي صاحبك الله ينورك، ما تقلقش روحك، ما تقلقش روحك. ولا يهضر معاك، قال لي قدرنا واحد. جيبو يا خو، جيبو والله يا جيبو جيبو. هيا باينة هذه. دوك نبعث لك localisation. أخي اسمعني بخير، نكون فاهمك. ممكن أنت تفتح هذا الكادنة يتفك السحر بإذن الله. لا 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 شوية، لا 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 يعطيك المفتاح، المفتاح راهو عندي. المفتاح راهو عندي. واش فيه؟ هات المفتاح هات المفتاح فاميلي. اصبر اصبر يا فاميلي. ما تخافش ربي. ماشي هذاك هذا، ماشي هذاك هذا. يا اخو اخي حاول تفتح يا اخي. فيها يا اخو حلها فيها ماني gendarme. صدق حلها حلها ولا ماشي هذاك هذو ما فاميليا. خليني نروح، فكوني نروح الفاميليا، فكوني نروح. سمي سمي. تاعك ولا مش؟ قال لك هذا والله ما داير فهمني. معليش filmé مش filmé. قال لك حاجة، انت تحل ولا كادني؟ انت تحل ولا كادني؟ على هذا العقلية هذه. شوف شوف هاك باغي تضربني، هاك باغي تضربني. المنافق يا الشيطان يا عدو، ما تقدرش يا عدو الله والله يا الشيطان. اشفى مليح الوش هذا، اشفى مليح الوش هذا، هذا الوش شفى عليه مليح. caméra cachée. صح يا اخو، يزرق يزرق يزرق، ما قدروش يشدوه يا اخو. وشنو هذا؟ تريسيتي يا اخو، entraîné ت مليح خويا. هاي والله ما قدروا له صح. عطاني كادنا فتح ما يحلوش، خليني نروح والله فيها لوش. اعطيني المفتاح. وهذه كيف؟ ماشي صح، هذه ماشي صح. هاك هو. الله هذه تحل؟ هاي اصبر شوف. اخويا ما ولا ما جاش هذاك نعطيك هذا، اصبر شوف. شوف شوف انا كيف تفتح يا صاحبي، خلعني. ما قدروش، عرفتي شنو نترعد، ما قدروش يمتريزيوه يا صاحبي. هاي راحة، اصبر شوف. ها يا سيدي، هاي ما في السعادة. donc خويا سفيان خيتر لاعب ناصر حسين داي. هذا وين لعبت déjà قبل حسين داي؟ شباب قسنطينة، مولودية بجاية، اتحاد الحراش، مولودية الجزائر. donc تحياتنا كامل انصار اتحاد الحراش، شباب قسنطينة، les clubs كاع يلعب فيهم. واش غادي نقول لهم انا؟ هادو كاع الحفايس اللي راهم يديروا تاع شعواده، سوا راجل ولا مراة، ان شاء الله ربي يهديهم. وهادو صوالح على بالي بلي ما غاديش يخرجوكم ولا واحد يشوف في ربي، parce que واحد انسان قبل ما يدير هاد الحفايس je préfère قبل ما يرقد يتفكر ربي سبحانه كيفاش يقابلو كيفاش من ناركم، فاهمين؟ ونتمنى ان شاء الله كاع انا ترى ان شاء الله نتمنى كاع المسلمين يكونوا ان شاء الله في كما يقولوا جميع واحد راه مريض ان شاء الله وربي يشفيه ان شاء الله. قول لي باك انت كيفاش حسيت، احكي لي كيفاش. باينة خويا حياتي هذه باينة، ما كان كنت مقصر مع صاحبي، من بعد انا واحد يعيط لي يقول لي شاكين باينة تنخلع. بارك الله فيك سفيان خيتر، حيونا سفيان خيتر، ربي يحفظك. donc مشاهدينا الكرام، كان معنا في حلقة اليوم لاعب نصر حسين داي حاليا سفيان خيتر، اللي vraiment واحد ما قدر يشدو. donc لحقنا نهاية عدد اليوم، نضربكم موعد غدوه ان شاء الله مع invité جديد في نفس القناة، قناة شروق، نفس الوقت. قول لهم صحة صحوركم، صحة صحوركم، اتهلاو في روحكم، سلام.